يا جماعه دلوقتي انا جايب مثبت موبايل بتاع سيزر تقريبا، فاكره اكل لعبه حاجه هو عايزها. اصبر يا سيزر اصبر يا ابو احنا نفتحه. بسم الله. هو عايز هو بسم الله. يفتحه بيساعدك. انت عايز تفتح انت؟ خد افتح انت. بيقول لي اه. بص يا حبيبي ده مش اكل ولا لعبه، دي مش حاجه تنفعك والله. بس بعدين هي اللعبه هنا عارف ان عارف اللزقه ان هي اللي هنا والله بيفكها. انت ريح انت كده بقى بيفكها بقى. اهو كده اهو بيفكها بقى. اهو. كده احنا هندمر العلبه ومش هنطلع المثبت في الاخر. طب بسم الله. هي بتتفك ازاي يا جدعان؟ اذا كان انت مش عارف تفكها ايه ايه ايه. بسم الله ما شاء الله. ها سيزر فاكرها لعبه، فاكرها حاجه طلع يا حلوة. سيزر. بسرعه سيزر هيخش جوه العلبه. بسم الله. ايه يا سيزر؟ ايه مفيش اي حاجه؟ مفيش اي حاجه ولا تتاكل ولا تتعض ولا اي حاجه؟ يا نهار ابيض مفيش اي حاجه لسيزر. انا مالي هيتخانق معاك. ما لقيتش ما حاجه. لقاش حاجه ياكلها خالص. خلاص والله خلاص. خد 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 كيس خد الكيس خد الكيس خد خد الكيس. لا خلاص بقى خلاص والله خلاص اقسم هتضحك عليه بالله. يا حسن؟ خلاص بقى خد الكيس بقى خلاص. انت هتضحك عليه. خلاص بقى. هو ايه ده؟ ايه الفضول ده يا لازم ياخد راجل؟ الحاجه اللي انت خد اي حاجه قطعها. ايه ده؟ ده انت خنيق الواحد.